في واو عن طريق جاي استخدامهم عن طريق تخريج شقة ريكس. العساكر فايتين الشقة وما خبرهم. الحمد لله على السلامة يا عمو. شو اسمك انت؟ احمد؟ محمد؟ محمد شو؟ خالد دلي. محمد خالد دلي. الحمد لله على السلامة. شو صار معكم عمو؟ مين ضربكم؟ بتعرف مين ضربكم؟ يمكن طيارة. طيارة ضربتكم؟ ايمت؟ اليوم؟ مين صوب بالضربة؟ كنا بالدار كلهم. ها؟ بالدار كلاتكم بالدار كنتوا؟ مين كان بالدار؟ بيت عمي نحن. بيت عمك كنتوا؟ مين؟ كم واحد كنتوا؟ لا تخاف لا تخاف لا تخاف، احكي لا تخاف. كم واحد كنتوا؟ اخواتك تصاوبوا اخواتك؟ ايه. كم واحد من اخواتك تصاوبوا؟ عد لي اسمائهم، اللي تصاوبوا عد لي اسمائهم. احمد. احمد اخوك احمد، ومين كمان؟ ماهر. وماهر. وعلي. وعلي. وعبد الرحمن. وعبد الرحمن. وانت؟ وينهم اخواتك؟ جابوهم لهون؟ على المستوصف لهون؟ انا شفت الا عبد الرحمن بس. اخذونا عن المشفى. اخذونا على المشفى. ايوه يا سيدي الحمد لله على سلامتكم يا عمو. شفتوا الطيارة وهي عم تقصف عليكم انتم؟ لا. ما شفتوها؟ شفتوا بس صوتها، سمعتوا صوتها بس بالجو؟ إيه، الحمد لله على السلامة. مين هي؟ هي امك؟ الحمد لله على سلامتك يا خالتي. الحمد لله على سلامتك.